الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رئيس هذا الحفل الكريم، إخواني وزملائي، سنتوقف اليوم مع آيتين من سورة الحجرات فيهما من دروس الأخلاق ما لو سارت عليها المجتمعات لأصبحت آمنة مطمئنة. وليس لي حاجة أن أتلو أمامكم الآيتين فسمعتموهما من المشاهدين السابقين. وحتى يكون حديثنا واضح المعالم سأتناول معكم 3 نقاط رئيسية. الأول سبب نزول السورة وأهميتها. الثاني النكات اللغوية والبلاغية في الألفاظ والمفردات. والثالث الدروس العملية لنا. أما سبب نزول هذه السورة فهذه السورة نزلت أساسيا في الأعراب الذين أسلموا ولم يدخل الإيمان في قلوبهم وأعماق صدورهم، وكانوا لا عهد لهم بآداب إسلامية يجب على كل مسلم الالتزام والاتصاف بها. فتشتمل هذه السورة جوهريا على التوجيهات الإسلامية والأخلاق الربانية التي لا بد منها لبناء مجتمع إسلامي صالح آمن من كل سوء خلق ربما يؤدي إلى خراب العمران وتمزيق القلوب وفساد الجو. فلذلك تعرف هذه السورة بآداب القرآن. ولا شك أن هذه السورة لا تزال تحمل لنا مبادئ قيمة وقيم خلقية نحن في حاجتها أشد الاحتياج. أما المفردات التي تحتاج إلى شيء من الشرح والإيضاح فهي السخرية الاستهزاء والاحتقار. فقد نهانا الله تعالى عن السخرية معللا أن المسخور بهم ربما يكونون أرفع درجة وأرقى منزلة عند الله تعالى من الساخرين به. ثم نهى الله تبارك وتعالى عن اللمز بدلا عن الهمز. لماذا؟ هنا تظهر بلاغة القرآن، فالهمز كما يقول اللغويون لا يكون إلا باللسان، وأما اللمز فيكون باليد والعين والإشارة واللسان. سبحان الله، الإنذار بهذه الطرق كلها منهي عنها، لا باللسان فحسبه. ثم نهى الله تبارك وتعالى عن التنابز بالألقاب، والألقاب جمع لقب وهو اسم غير الذي سمي به الإنسان، والمراد هنا لقب السوء. والتنابز أن يلقب بعضهم بعضا بلقب السوء لبعض ضعفه ولبعض مساويه. فنهى الله تبارك وتعالى عن التنابز وقال مهددا بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. ومعلوم أن الظلم لغة هو وضع الشيء في غير موضعه، فعندما يلقب بعضنا بعضا بلقب السوء لبعض ضعفه نظلم، أي نضع الشيء في غير موضعه لأنه إنسان كرمه الله، فكيف بنا أن نهينه ونعيره؟ ولقد كرمنا بني آدم. ثم أمر الله تبارك وتعالى باجتناب كثير من الظن، ولم يقل لا تظنوا بل اجتنبوا، إشعارا بضرورة البعد الشديد. فمجرد القرب من سوء الظن بداية للانزلاق نحو التجسس والغيبة. وبعض الظن الذي هو اسم هو ظن السوء بأهل الخير، والإثم هو ما يستحقه الظان من العقوبة. ثم نهى الله تبارك وتعالى عن التجسس، والتجسس البحث عما ينكتم عنك من عيوب المسلمين وعوراتهم. وأما التحسس فهو في طلب الخير، كما ورد في سورة يوسف يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. ثم ورد النهي في هذه الآية عن الاغتياب، وهو إثم شاع بيننا، حتى قال الشاعر الأردبي वो कहते मुखलिसी है कि यारों की बज़्म से, वो कहते मुखलिसी है कि यारों की बज़्म से गीबत निकाल दें तो फ़कत खामोशी बचे. يعني بلغ عدم وجود الخلوص في مجتمعنا إلى حد إذا أخرجت الغيبة من نوادينا ومحافلنا لم يبقى إلا الصمت.
فنهى الله تبارك وتعالى عن الاغتياب قائلا: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، أي لا يتناول بعضكم بعضا بظهر الغيب بما يسوء، كما ورد في حديث أبي هريرة الثابت في الصحيح قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. فقيل: إن كان في أخي ما أقول؟ فقال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته. ثم قال: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه؟ مثل سبحانه وتعالى الغيبة بأكل الميتة، لأن الميت لا يعلم بأكل لحمه، كما أن الحي لا يعلم بغيبة من اغتابه. ذكر معناه الزجاج فيه إشارة إلى أن عرض الإنسان كلحمه، وأنه كما يحرم أكل لحمه يحرم الاستطالة في عرضه. وفي هذا من التنفير عن الغيبة والتوبيخ لفاعلها والتشنيع عليه مما لا يخفى. ثم قال: فكرهتموه، أي كرهتم هذا فاجتنبوا هذا أيضا. والآن نأتي إلى محورنا الثالث، هو الدروس العملية لنا، هو أن نجتنب من كل هذه المعاصي التي ذكرت هذه الآية. هي 6: السخرية، اللمس، التنابز بالألقاب، التجسس، وسوء الظن، وكذلك الغيبة. وهذه المعصية قد شاعت بيننا، والآن نسأل الله التوفيق أن نمتنع من هذه المعاصي كلها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.